السلام عليكم. أنا في المركز الوطني لتربية الخيول شوشاوة تاع مدينة تيارت. اليوم الاثنين 5 ماي، اليوم تبدا العملية تاع البيع، تاع بيع المواشي تاع الأضحية تاع العيد. هكا كاين الغاشي اليوم شوية، بصح نكملوا الفيديو نشوف. اليوم راه الغاشي اليوم، يعني كل يوم يبيعوا، ماشي غير اليوم برك. راكم تشوفوا الغاشي. السلام عليكم. راكم تشوفوا الناس تقارع هنايا. دوك هنا مازال ما عندهمش معلومات، يعني وين يوزعوا المواشي، وقتاش، وشحال من المدة هم يوزعوا. يعني هذه الارقام هذه مازال ما دخلت. ان شاء الله بربي يعني المسؤول تاع هنايا يخبرهم، يقنع الشعب تاع تيارت، يعني العملية تاع التوزيع وشحال من المدة، يعني وكيفاه يدخلوا وكيفاه يخلصوا. شوية امور الناس ما على بالهاش دروك، غير قاعدين واقفين هنايا. ان شاء الله يعني يجي جواب هنايا يكون صحيح باه يقنعوا الناس هذو، يعرفوا كيف ينظموا الحالة باش ما توقعش فوضى ان شاء الله بربي، والناس قاعدة تدي ان شاء الله بربي، والناس قاعدة تعيد. وهذه هي، والسلام عليكم.